على بركة الله. السلام عليكم معالي الشيخ. السلام عليكم. وعليكم السلام. جزاكم الله بخير معالي الشيخ. الحمد لله، نحن متوجون بكم صوتا وصورة اليوم. أحسن الله إليكم ورفع قدركم معالي الشيخ. هذا الريبوت التوجيهي الذي هو بقيادة معاليكم وتوجيهاتكم ودعمكم اللامحدود، ونحو أن تكون هذه الرئاسة في منظومة ذكية متمثلة في الرئاسة العامة لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي. جزاهم الله خيرا. نحن اليوم في تدشين هذا المشروع الذكي التوجيهي الذي يستثمر تقنية الذكاء الاصطناعي في إيصال رسالة العلم والتعليم والتوجيه والإرشاد والإفتاء من خلال هذه التقنية لضيوف الرحمن ومقاصد الحرمين الشريفين